المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع حكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الغني الحميد المحسن المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر أول الآخر الظاهر الباطن الغني المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المفسد الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع